بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بالسادة المشاهدين. نحن في برنامجنا هذا سنتناول موضوعا على غاية من الأهمية في العلاقات الزوجية، ألا وهو الاختيار للزواج. الاختيار للزواج هذا من أهم الموضوعات في الزواج نفسه. في الغالب لو تأملنا مختلف البرامج التي تتحدث عن الأسرة نجاحا وفشلا في مختلف قنوات العالم، لاحظنا أن الفشل أو النجاح يرتد بدءا لاختيار خاطئ أو مصيب للزواج. ولذلك من المهم أن يتعلم الناس كيف يختاروا ولماذا يختارهم الآخرون. عادة ما يختار الناس على تخوم الوعي واللاوعي، ليس هناك وضوحا على قدر كاف في الرؤية للناس عندما يختارون. ولذلك عندما نسأل شخص لماذا اخترت هذا؟ ما الذي أعجبه فيك؟ عادة ما يتفاجأ الناس بمثل هذا السؤال. الأصل فيه أن يكون الإنسان لديه إجابة واضحة: اخترته للسبب الفلاني والفلاني، أو أنا معجب به في النقطة الفلانية والأخرى، هو أنا أعجبه في النقطة الفلانية وكذا وكذا. ولكن الأصل أن يكون هناك وضوح. عادة ما تكون إجابات غائمة من نوع أنه هو يعجبني تماما، كل شيء في ذلك خارق العادة. وهل هناك شخص يعجبنا 100%؟ لا وجود لذلك. ولذلك غالب اختيارنا يقوم على تخوم الوعي واللاوعي. نريد من خلال برنامجنا هذا أن نخرج من هذا الوضع لندرك كيف نختار ولماذا اخترنا ولماذا اختارنا الآخرون. على سبيل المثال، لو أن فتاة اختارها فتى ل5 نقاط، عندما تكون مدركة لهذه ال5 نقاط ستدرك أن عليها أن تحافظ على هذه الخصائص فيها ليحافظ على إعجابه 100%. لو أنها تخلت عن واحدة منها ف20% من قيمتها قد تلاشت. لو ألحقتها بالتخلي عن الثانية صار وجودها في حياة هذا الشخص محل سؤال كبير. ولذلك من المهم أن نتعلم لماذا نختار وكيف نختار. هذه الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية أن الإنسان عندما يختار هو يريد أن يبحث عن تحقيق غايات، أهداف، مصالح، البحث عن السعادة والحب. لذلك لابد من أن نعي ونعلن ونعلي من شأن السعادة في الحياة لتصبح مقصدا نعمل جاهدين على تحقيقه. في فضائنا العربي الإسلامي مناسب أن نتذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة، فيما رواه مسلم. ففي الرؤية الإسلامية الدنيا عالم للاستمتاع، عالم للتمتع. فالذين لا يستمتعون بوجودهم والذين لا يعملون على جعل عالمهم مصدرا للسعادة والمتعة عاشوا دنيا غير الدنيا التي أراد لهم الإسلام. عندما يقدم القرآن ولنا عودة للنصوص التأسيسية للاختيار للزواج في إسلامنا، عندما يحدث عن الزواج يحدثنا مبرزا قيما كثيرة في نص شديد التركيز: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. أولا يحدثنا على أن هذه الرابطة تكون مع شخص من أنفسنا، وبالتالي منا نجد أنفسنا فيه، لا نشعر بالغربة إزاء. ثانيا يصفه بالزوجية، والزوج في اللغة العربية مثنى بصيغة الفرد. 2
يسمون زوج، وكأننا في الرياضيات في العلاقة المزدوجة الريلاسيون بينار التي تجعل من الاثنين واحدا. المعنى نفسه الذي نجده في اللغة العربية في معنى النكاح الذي يعني التوحد والاندماج، وبالتالي هذا الآخر الذي نقترن به يصبح جزءا منا أو نصبح جزءا منه، أو نصبح كيانا موحدا مندمجا متكاملا. المعنى الآخر هو أن الإنسان يجد لدى الآخر السكينة والراحة النفسية فضلا عن الإقامة تحت سقف واحد، مشفوعا بأن أساس الرابطة هي المودة والمحبة. والمودة اسم من أسماء الحب في اللغة العربية. في اللغة العربية كما يقول ناصر خمير المخرج التونسي هناك 70 اسما للحب، مثلما للإسكيمو 70 اسما للثلج. قلت معلقا: العرب مغموسون في الحب مثلما الإسكيمو مغموسون في الثلج. ولكن مراجعة دلالات وألفاظ الحب في اللغة العربية تضعنا أمام 114 اسما للحب. معنى ذلك أن ثقافتنا العربية الإسلامية ثرية غنية بهذا المعنى، فكيف يغيب عن عالمنا وحياتنا؟ والقرآن يجعله أساسا للرابطة الزوجية: وجعل بينكم مودة ورحمة. والمودة اسم لدرجة وسطى في الحب، فكما يلاحظ الثعالبي في كتابه فقه اللغة أن هناك تسميات للحب تعني درجات، ففي أعلى الدرجات نجد العشق والهيام وما شابه ذلك، وفي أول درجات الحب الإرادة. ولذلك نحن في الدارجة نقول نحب ناكل، يعني أريد أن آكل. الحب بمعنى الإرادة، ولذلك من أسماء الحبيب في اللغة العربية الريد، كما في بعض الأغاني التونسية وغيرها. ولذلك البداية أنت تريد، ثم بعد ذلك يشاركه الآخر الإرادة، وتتدرج المودة درجة وسطى. والمودة تستبطن من جملة دلالاتها الرقة واللطف. هذا باعتبار أن النص الإسلامي يشرع لعامة الناس، لابد أن يتحدث عن المستوى الأوسط، ولكن تبقى الآفاق مفتوحة لبلوغ الذرى والقمم للذين يجعلون من حياتهم ربيعا لا ينقضي. المحبة هذه مشفوعة بجانب الرحمة، بجانب الإحاطة والاحتواء للآخر والوقوف إلى جانبه وجعله يشعر بأننا نصنع له كل ما من شأنه أن يدخل السعادة عليه. وبالتالي هذه الآية وغيرها من النصوص التي لنا عودة لها عندما نتحدث عن النصوص التأسيسية في ثقافتنا العربية الإسلامية للاختيار للزواج هي مركزة، ولكن تؤكد معنى أننا في حاجة لصناعة ربيع وعالم ممتع. الغريب في الأمر أن نجد في بعض الكتابات أن مهمة الزواج هي الإنجاب. الإنجاب جانب من جوانب الزواج لحفظ النوع وتأكيد رغبة الإنسان في الخلود، ولكن الزواج أوسع مجالا وأرحب، وفي كل مجالاته السعادة والمتعة قائمة. هذا يتنزل ضمن الرؤية الإسلامية الكاملة التي تجعل أن الدين إنما جاء لتحقيق مصالح الناس، بدءا بالمصالح الضرورية التي بدونها تستحيل الحياة التي يتوفر فيها الحد الأدنى من شروط الإنسانية، ثم يأتي المستوى الثاني للحاجات كما حدد علماء أصول الفقه المصالح الحاجية التي ترفع المشقة. إن الله يريد بكم اليسر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ثم المستوى الثالث للمصالح هي المصالح التحسينية التي تصنع رفاها ورغد عيش، كما أراد الله للآدميين في أول نص تكليفي للآدميين.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا. فمقصد أن تعيش البشرية العيش الرغيد هو مقصد أساسي لهذا الدين. ولذلك لابد أن ننزل المطلب الزواج والاختيار للزواج ضمن هذه المقاصد العامة: تحقيق المصالح وضمان المتعة ورغد العيش. لحسن الاختيار نحن نقترح أن نقدم بمقدمة للنظريات الاختيار للزواج، كيف نختار، النصوص التأسيسية الإسلامية قرآنا وسنة في الاختيار للزواج، ونشفع ذلك باستجواب يساعد الناس على فهم حقيقة أنفسهم. لأنك بقدر ما تفهم نفسك بقدر ما تعرف من هو الشخص الذي يناسبك. وليس صحيحا أننا نعرف أنفسنا بما فيه الكفاية. وكثيرا ما يفاجئنا الناس بأحكام عنا سلبية أو إيجابية ونحن لا ندري. وعندما تسأل شخص ما على شيء من مجالات حياته يمكن أن يقول عادي، وهذا لكن العادي عنده قد لا يكون عاديا عند الآخرين، وقد يكون العادي عندك مرتفعا، وقد يكون العادي عند آخرين منخفضا جدا متدنيا. لذلك أولى بنا أن نعرف حقيقة أنفسنا، والاستجواب المطول المسهب سيساعد الناس على فهم حقيقة أنفسهم. ونلاحظ بدءا أن الإنسان متعدد، ولذلك أغلب الأسئلة تفترض إجابات متعددة، وقد يجد الإنسان نفسه متحيرا بين هذه الإمكانية الإجابة وتلك، لأنه موزع بين هذه الإمكانية وتلك. ففي داخلنا كما يقول النقاد أن الإنسان هناك تعدد للأصوات in polyphony. فأنت مفكر، وأنت صاحب مشاعر، وأنت لك اهتمامات ثقافية، ولك مناشط رياضية، وتحب المشاهد الطبيعية الجميلة، وربما اهتممت بالفلسفة، وربما لديك صوت جميل يتغنى بآيات القرآن الكريم، ولديك وقفات عند أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، وتشارك المحتاجين همومهم ومشاكلهم، وتعمل في جمعية خيرية وغير ذلك كثير، وأنت كل ذلك وأكثر منه. هذا سيساعدك الاستجواب على التعرف عليه. لكن نريد للناس وهم يتفاعلون مع هذا الاستجواب أن يكونوا صادقين مع حقيقة أنفسهم، وأن يكونوا ثانيا أن يمضوا عميقا في أنفسهم ولا يخشوا أن تتعرض ذاته على حقيقة ذاتها، فإن ذلك يساعدنا على أن نعرف أنفسنا وكأننا نرى أنفسنا في المرآة دون مكياج ودون مغالطة. وعندما تعرف نفسك، أكيد القول، تعرف من الذي يناسبك. ونقترح على السادة الذين يتابعون برنامجنا هذا أن يسجلوا ملاحظاتهم على كل ما يلقى إليهم من قول وما يستفزهم من خطاب، فقد يكون ذلك إحساسا، شعورا بالفرح لأنه يحدث عنه، أو قد يكون لفت انتباه لخطأ، أو قد يكون محفزا للتفكير في موضوع، وقد يكون اعتراضا أو مساندة. أولى بكل واحد ألا يترك الأمور تمر دون توقف، وأن يسجل ذلك في ملاحظاته، ويمكن أن يتفضل بأن نشاركه هذه الملاحظات على شبكة الإنترنت في الموقع الذي نخصصه لذلك. أختم
أختم هذه الحلقة الأولى بما سميته مؤطرات لعملية الاختيار والتفكير في الاختيار. نريد أولا أن يخرج الإنسان من إطار التمني إلى إطار الوعي، يتجاوز، يتمنى أن يفوز بزوجة ممتازة، تتجاوز أن تتمنى أن يكون فارس أحلامي على أحسن ما تتمنى وتحلم، إلى موقف واعي ومسؤول نختار من خلاله شريك الحياة. نريد أن يشعر الإنسان وهو يختار أنه يتجاوز موقع القصور بحثا عن الكمال. آدلر المؤسس لعلم النفس الفردي لاحظ أن من جملة خصائص الإنسان هو إحساس كامن فيه بالنقص دون أن يكون عقدة. هذا جانب أصيل فينا، لعله شبيه بما سيتحدث عنه لاكان بعد ذلك بالإحساس بالفقر. هذا الإحساس بالنقص هو الذي يدفعنا بوعي أو بدون وعي للبحث عن الامتلاء، عن تجاوز النقص للتكامل. فالآخر الذي نمتد نحوه نحاول أن يحقق التكامل معنا ونملأ ما هذا الفراغ والنقص فينا. وسيتسع هذا البحث عن تجاوز النقص إلى العالم والناس كلهم، وليس للقرين فقط. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. هذا محفز لأن ينفتح الإنسان على العالم والناس ولا يكون سجين أنانيته وفرديته المقيتة. مؤثر آخر هو ما سميته بسطوة المكان. نلاحظ ملاحظة عنه في حلقتنا الأولى ونعود إليه بالتفصيل في حلقات قادمة إن شاء الله تعالى. ونقصد بسطوة المكان نتيجة بحوث ميدانية بيّنت أن نسبة كبيرة جدا من الذين يختارون بعضا للزواج إنما هم أشخاص جمعهم مكان واحد، يتلاقوا في الحومة، في الحي، في منتدى ثقافي، في منتدى سياسي، في جمعية خيرية، في المدرسة، في الجامعة، يأخذون القطار أو المترو كل يوم مع بعضهم. أشخاص جمعهم مكان وصار أضيف للمكان الواقعي المكان الافتراضي عبر شبكة الإنترنت، وبالتالي هناك المكان الذي وكأنه يملي علينا من نختار. هذه يبدو أننا حلقتنا الأولى كاستفزاز وكإشارات قد تكاملت. نرجو أن تفكروا في موضوعنا هذا، تراجعوا ملاحظاتكم، نسمع رجعا لها، والله الموفق، ودمتم متألقين على درب سعادة الناجحين بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.